المملكة العربية السعودية راح تكسر ثلاث أرقام قياسية عالمية هاي السنة بالشيء اللي قاعد تبنيه بالقرب من العاصمة الرياض. 6 Flags القدية، منتزه قاعد يتم بناؤه بالقرب من العاصمة الرياض وبميزانية 1,000,000 دولار. ضمن هذا المنتزه بمدينة ملاهي، وضمن مدينة الملاهي بفعوانية اسمها رحلة الصقر، ولحالها راح تكسر ثلاث أرقام قياسية عالمية. أول رقم هو أطول مسار لأفعوانية بالعالم، واللي يبلغ 4 كيلو متر، يعني تقريبا يلزمك ساعة مشي لحتى تقطع 4 كيلو متر. والرقم الثاني هو أعلى صعود أو أعلى ارتفاع تصله أفعوانية بالعالم، واللي يصل ل 160 متر، يعني تقريبا بارتفاع بناء مؤلف من 42 طابق. أما الرقم الثالث واللي هو أسرع أفعوانية بالعالم، واللي تصل سرعتها القصوى لحدود ال 250 كيلومتر بالساعة. أعتقد هاي اللعبة راح تكون مصدر جذب للمغامرين وما لها لأصحاب القلوب الضعيفة أبدا.